الكاكابو ببغاء له وجه يشبه البومة، ضخم ولا يستطيع الطيران، يعيش حصريا في جزر نيوزيلندا. وزنه الزائد وطبيعته الليلية ورائحته القوية كذلك جعلته عرضة للافتراس بسهولة. يتكاثر ببطء شديد بحيث قد تمر سنوات دون موسم تزاوج واحد. عدد أفراده حاليا يبلغ حوالي 250 طائرا فقط، كل واحد منها مسجل ومراقب ضمن برامج حماية دقيقة. كل لحظة تزاوج قد تكون الفرصة الأخيرة لتكاثر هذا الطائر العجيب.